اهلا وسهلا ومرحبا، يمسيكم بالخير والعافية والربح ان شاء الله. 38 ولا 17؟ 38. اليوم راه قوة عندنا. Clio classique la base، la base moteur 1.4، جناح هذا راه فيه النيلو، فيها شوية تاع peinture، فيها شوية تاع froid. الكروسه اللي ما فيهاش ال peinture مش كروسه. كريسه زينة، موتور زين، la suspension كذا خيرات ربي، boîte moteur، اختار على روحك. فيها moteur 1.4 تاع واحد زوالي يقضي صوالح، بالتالي قاعدين تاع واحد زوالي. peinture فيها شوية تاع peinture على برا، الضارب وتقلاب والحي الضربة الكبيرة ما كانش. والبيع تاعها راه ب60 مليون ونساعدكم، 60 برك ونساعدكم. صح شنو مليحة مليحة يا جماعة. على كل حال راني نشوف فيها الله يبارك، série تاع رواد جديد، ربي يحفظكم ان شاء الله. l'année 2005، 38، لونها بيضاء، مولها عبد زين. المهم اللي عول هذه راه عندي في البرك. ربي يحفظكم ان شاء الله، السلام عليكم.